الله أكبر، الجيش الحر يقوم بضرب حاجز بيانون. الله أكبر، الله أكبر، والاسم عليه. الآن نحن داخل الحاجز. الله أكبر، وهذه العربة المحترقة. الله أكبر، أصوات الرصاص المحترق، الذخيرة المشتعلة. الله أكبر، الله أكبر، والعزة لله. 20/7/2012 بعد منتصف الليل، أول أيام رمضان. الله أكبر. الله أكبر، الذخيرة تحترق. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الاستيلاء على عربي. الله أكبر، الله أكبر، الاستيلاء على عربي. الله أكبر، الله أكبر، عربي. الله أكبر، الله أكبر، الجيش الحر جنين حلب. الله أكبر، والعزة بالله. الله أكبر، الله حيو. الله أكبر، سلاح العربي. ايش هاي؟ والله ما بعرف ايش هاي، اقسم بالله ما بعرف ايش هاي. الله أكبر، الله أكبر، الذخيرة تحترق. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، هذه العربية تم الاستيلاء عليها. الله أكبر، والعياذ بالله. الله أكبر، الله أكبر. ريف حلب، أبطال ريف حلب، على دائر حيان بيانون الرحب، كل شباب ريف حلب اشتركوا في هذه العملية. الله أكبر، والعياذ بالله. الله أكبر، الله أكبر. فات أو شوف. واقف واقف سيح على هناك. لا صايح لا لا. الله أكبر. وينه وينه؟ طالع. في حدا هون؟ في حدا؟ وين؟ لك اطلع لك. الله أكبر، جدي مختبئ. الله أكبر، لا يستطيع الخروج. الله أكبر، انظروا يا خوف كلاب الأسد من الجيش الحر. الله أكبر، الله أكبر. اطلعوا لك، اطلعوا لك، اطلع لهون، تعال. الله أكبر، كلاب الأسد تختبئ. الله أكبر، من الجيش الحر. طالعوا. الله أكبر، الله أكبر، طالعوا، يختبئ. الله أكبر، عيفوا، تعالوا تعالوا، يختبئ. عيفوا عيفوا عيفوا، هاي جنود بشار الكلب.